أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سورة الكهف 110 آيات وهي مكية. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب، أثنى الله على نفسه بإنعامه على خلقه، وخص رسوله صلى الله عليه وسلم بالذكر، لأن إنزال القرآن عليه كان نعمة عليه على الخصوص، وعلى سائر الناس على العموم، ولم يجعل له عوجا قيما، فيه تقديم وتأخير. معناه: أنزل على عبده الكتاب قيما ولم يجعل له عوجا. قيما أي مستقيما. قال ابن عباس: عدلا. وقال الفراء: قيما على الكتب كلها، أي مصدقا لها ناسخا لشرائعها. وقال قتادة: ليس على التقديم والتأخير، بل معناه: أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، ولكن جعله قيما ولم يكن مختلفا على ما قال الله تعالى: ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. عندك مختلف ها؟ ولم يكن مختلف إيه صحيح. نعم مختلفا. نعم. وقيل معناه: لم يجعله مخلوقا. وروي عن ابن عباس في قوله: قرآنا عربيا غير ذي عوج، أي غير مخلوق، لينذر بأسا شديدا، أي لينذر ببأس شديد من لدن، أي من عنده، ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا، أي الجنة، ماكثين فيه أبدا، أي مقيمين فيه، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، أي قالوه عن جهل لا عن علم. كبرت أي عظمت. كلمة نصب على التمييز، يقال تقديره: كبرت الكلمة كلمة. وقيل من كلمة فحذف من فانتصب. تخرج من أفواههم، أي تظهر من أفواههم. إن يقولون ما يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم من بعدهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث، أي القرآن، أسفا أي حزنا، وقيل غضبا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها. فإن قيل أي زينة في الحيات والعقارب والشياطين، قيل فيها زينة على معنى أنها تدل على وحدانية الله تعالى. وقال مجاهد: أراد به الرجال خاصة وهم زينة الأرض. وقيل أراد بهم العلماء والصلحاء. وقيل الزينة بالنبات والأشجار والأنهار، كما قال: حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت لنبلوهم لنختبرهم أيهم أحسن عملا، أي أصلح عملا. وقيل أيهم أترك للدنيا. وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا، فالصعيد وجه الأرض، وقيل هو التراب. جرزا يابسا أملس لا ينبت شيئا. يقال: جرزت الأرض إذا
جرزت الأرض إذا أكل نباتها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله عز وجل: الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. هذه السورة العظيمة سورة الكهف نسبة إلى ما ذكر فيها من قصة أهل الكهف، فهي سورة مكية، وحكى أكثر المفسرين الإجماع على ذلك، كما هو مروي عن عبد الله بن عباس من طريق أبي عمرو بن العلاء عن مجاهد قال: نزلت سورة الكهف بمكة، وذكر أنها نزلت بعد هل أتاك حديث الغاشية. وكذلك قال الحسن ومجاهد وقتادة أنها سورة مكية. وقد ورد في فضلها آثار كثيرة، فقد أورد الإمام البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه باب فضل سورة الكهف، ثم أورد بسنده عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: قرأ رجل الكهف وفي الدار دابة فجعلت تنفر فسلم، فإذا ضبابة أو سحابة غشيته فذكره للنبي صلى الله عليه وسلم، فقال: اقرأ فلان فإن السكينة نزلت القرآن أو تنزلت القرآن. والرجل الذي أبهم في هذه الرواية بين في رواية أخرى عند البخاري أنه سيد بن حضير رضي الله عنه، حتى قال: خشيت على ابن يحيى وكان نائما. ونزول الملائكة ونزول السكينة كما ذكر بعض شراح الحديث يدل على عظم هذه السورة، وأن النبي صلى الله عليه وسلم كأنه رغب أن يتم قراءته ولا يقطعها، لأن تنزل السكينة والرحمة والملائكة أمر محبوب ومرغوب. لذلك الله عز وجل أكرم عباده المجتمعين على طاعته وعلى ذكره أنها تنزل عليهم السكينة وتغشاهم الرحمة وتحفهم الملائكة ويذكرهم الله في من عنده، نسأل الله من فضله. وورد في فضلها أن من حفظ العشر الأول من آياتها عصم من الدجال. فعن أبي الدرداء عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من حفظ 10 آيات من أول سورة الكهف عصم من فتنة الدجال. رواه مسلم وأبو داود والنسائي والترمذي. وفي لفظ الترمذي قال: من حفظ 3 آيات من أول الكهف عصم من الدجال. وقال: الحديث حسن صحيح. وورد أيضا في فضلها تخصيص يوم الجمعة لقراءتها، فعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من قرأ سورة الكهف يوم الجمعة أضاء له من النور ما بين الجمعتين. والحديث وإن كان فيه ضعف لكن جاء بعدة روايات يشد بعضها بعضا، لذا استحب جمهور العلماء من الحنفية والشافعية والحنابلة قراءة سورة الكهف يوم الجمعة، واختار ابن الحاج من المالكية، واختار ذلك ابن الحاج من المالكية، وهو الذي يراه علماؤنا. وقد قال سماحة الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله: قراءة سورة الكهف يوم الجمعة جاءت فيها أحاديث كلها ضعيفة لكن يشد بعضها بعضا، وقد ثبت عن ابن عمر أنه كان يقرأها كل جمعة، فإذا قرأها الإنسان يوم الجمعة فهو حسن ويرجى له الثواب الذي جاء في الأحاديث. وسئل علامة الشيخ محمد بن عثيمين رحمه الله عمن قرأ سورة الكهف في ليلة الجمعة فهل يحصل له فضل قراءة سورة الكهف؟ فأجاب رحمه الله بالنفي، قال: لا،
قراءة سورة الكهف يوم الجمعة، وأحسن ما يكون أن تكون بعد طلوع الشمس، من طلوع الشمس إلى غروب الشمس، فإذا قرأتها في أي ساعة ما بين الطلوع والغروب فقد وافقت اليوم يوم الجمعة. ومما يحز في النفس أن أناسا قد يزهدون بقراءة سورة الكهف يوم الجمعة على أن الأحاديث فيها ضعيفة، وهذا خطأ. وقد قال لي أحد الإخوة من عامة الناس يقول: حفظت سورة الكهف بسبب كثرة قراءتها في يوم الجمعة، فحفظتها ولم أجلس لحفظها. ثم إنه أتتني رسالة عبر الجوال تقول إن قراءة سورة الكهف يوم الجمعة كل الأحاديث فيها ضعيفة، يقول: فتركت قراءتها. فهذا خطأ. الأكثر من أهل العلم كما سمعتم أن الجمهور يرون استحباب في قراءتها، وأن الأحاديث فيها وإن كانت ضعيفة فإنه يشد بعضها بعضا، فينبغي الإنسان أن يحرص على قراءتها في يوم الجمعة. نعم، من أول الشمس، من طلوع الشمس إلى غروبها اليوم. ثم قال جل وعلا: الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد هو الثناء على الله بصفات الكمال وبأفعاله الدائرة بين الفضل والعدل، فله الحمد الكامل من جميع الوجوه. قال ابن جرير رحمه الله: الحمد لله ثناء أثنى به على نفسه، وفي ضمنه أمر عباده أن يثنوا عليه، فكأنه قال: قولوا الحمد لله. وقال علي رضي الله عنه: الحمد لله كلمة أحبها الله ورضيها لنفسه وأحب أن تقال. وروى أبو يعلى في مسنده من حديث أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من شيء أحب إلى الله من الحمد. وحمده جل في علاه يتضمن أصلين: الإخبار بمحامده سبحانه وصفات كماله، والمحبة له عليها. وهناك فرق بين الحمد والشكر، فأكثر العلماء على أن الحمد هو الثناء بالقول على المحمود بصفاته اللازمة والمتعدية، والشكر لا يكون إلا على المتعدية. يعني إذا أسدى إليك إنسان معروفا فأنت تشكره، ما تحمده، تشكره. أما إذا كان صاحب خلق حسن فأنت تحمده على الخلق الحسن. وهكذا فرقوا بين الشكر والحمد. والشكر الشكر لا يكون إلا على المتعدي، أما ويكون بالجنان واللسان والأركان، كما قال الشاعر: أفادتكم النعماء مني ثلاثة، يدي ولساني والضمير المحجبة. والألف واللام في الحمد في قول الله عز وجل: الحمد لله، لاستغراق جميع أجناس الحمد وصنوفه لله تعالى، كما جاء في الحديث: اللهم لك الحمد كله، ولك الملك كله، وبيدك الخير كله، وإليك يرجع الأمر كله. والحمد أوسع الصفات وأعم المدائح، والطرق إلى العلم به في غاية الكثرة، والسبيل إلى اعتباره في ذرات العالم وجزئياته. وتفاصيل الأمر والنهي واسعة جدا، لأن جميع أسمائه تبارك وتعالى حمد، وصفاته حمد، وأفعاله حمد، وأحكامه حمد، وعدله حمد، وانتقامه من أعدائه حمد، وفضله في إحسانه إلى أوليائه حمد. والخلق والأمر إنما قام بحمده، ووجد بحمده، وظهر بحمده، وكان الغاية هي حمده، فحمده سبب ذلك وغايته ومظهره وحامله. فحمده روح كل شيء وقيام كل شيء بحمده. وبالحمد افتتح الله جل وعلا أعظم وأفضل سور القرآن، فسورة الفاتحة تسمى سورة الحمد، وافتتح بالحمد جل ثناؤه 5 سور من القرآن: الفاتحة والأنعام والكهف وسبأ وفاطر
وذكر جل ثناؤه الحمد في أكثر من 40 موضعا في القرآن، فحمد الله تعالى، فحمد الله تعالى من توحيده، فإنه سبحانه يحمد على ربوبيته، كما في قول الله تعالى الحمد لله رب العالمين، وقوله فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، ويحمد على ألوهيته كما قال جل وعلا هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين. ويحمد على أسمائه وصفاته كما في قول النبي صلى الله عليه وسلم اللهم لك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد لك ملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض، ولك الحمد أنت الحق وعدك الحق. الحديث في الصحيحين. وحمد الله جل وعلا نفسه على امتناع اتصافه بما لا يليق بكماله من اتخاذ الولد والشريك وموالاة أحد من خلقه بحاجته إليه، كما سبق معنا في الدرس الماضي في آخر آية من سورة الإسراء وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. وافتتح جل وعلا خلقه بالحمد، فقال جل وعلا الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. واختتم جل ثناؤه خلقه بالحمد، فقال جل وعلا بعد أن ذكر مآل أهل الجنة ومآل أهل النار وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. وحمد الله جل ثناؤه هو آخر دعاء أهل الجنة، فقد قال جل وعلا دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. فهو سبحانه المحمود في الآخرة من جميع خلقه مؤمنهم وكافرهم لما يرون من عظيم فضله وكمال عدله، فالعدل التام الكامل يكون في الآخرة بحكم الرب الحكيم العدل الرحيم سبحانه، كما قال سبحانه وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. وقال سبحانه الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. وذكر العلماء أن كل ربع من القرآن افتتح بالحمد، فالربع الأول منه افتتح بسورة الحمد الفاتحة، والربع الثاني افتتح بسورة الأنعام وأولها الحمد لله، والربع الثالث افتتح بسورة الكهف الحمد لله، والربع الرابع افتتح بسورة فاطر الحمد لله، كلها بالحمد. وفي القرآن العظيم تسمية الله تعالى بالحميد في أكثر من 15 موضعا، منها قوله تعالى يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد، قوله تعالى واعلموا أن الله غني حميد، قوله تعالى هو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد، قوله تعالى فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. فهو تبارك وتعالى الحميد في ذاته وأسمائه وصفاته وأفعاله، وهو تبارك وتعالى المستحق لكل حمد ومحبة وثناء لما اتصف به من صفات الحمد التي هي صفة الجلال والجمال، ولما أنعم به على خلقه من النعم الجزال، فهو المحمود على كل حال، وهو سبحانه حميد من جميع الوجوه، لأن جميع أسمائه تبارك وتعالى حمد، وصفاته حمد، وأفعاله حمد، وأحكامه حمد، وعدله حمد، وانتقامه حمد، وفضله في إحسانه إلى أوليائه حمد، والخلق والأمر إنما قام بحمده ووجد بحمده وظهر بحمده، وكان الغاية هي حمده سبحانه. قال الشيخ عبد الرحمن بن سعدي وإن سألت عن حمده فهو الحميد في ذاته وأسمائه وصفاته وأفعاله، فله من الأسماء أحسنها ومن الصفات أكملها، والمستحق لكل حمد ومحبة وثناء لكمال أوصافه وجميل معروفه وهباته وعدله، ولما اتصف به من صفات الحمد التي هي صفات الجمال والجلال،
ولما أنعم به على خلقه من النعم الجزال التي لا يمكن للعباد إحصاؤها ويتعذر عليهم استقصاؤها. وهو سبحانه كما أنه محمود على أسمائه وصفاته، فهو محمود على فضله وعطائه ونعمائه لما له على عباده من جزيل مواهبه وسعة عطاياه وكريم أياديه وجميل صنائعه وحسن معاملته لعباده وسعة رحمته لهم وبره ولطفه وحنانه وإجابته لدعوات المضطرين وكشف كربات المكروبين وإغاثة الملهوفين ورحمته للعالمين وابتدائه بالنعم قبل السؤال إلى غير ذلك من نعمه وعطائه. وأهم ذلك وأعظمه هدايته خاصته وعباده إلى سبيل دار السلام ومدافعته عنهم أحسن الدفاع وحمايتهم عن مرتع الآثام، وحبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان وجعلهم من الراشدين. فالحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وكما ينبغي لكرم وجهه وعز جلاله، حمدا يملأ السماوات والأرض وما بينهما، وما شاء ربنا من شيء بعد بمجامع حمده كلها ما علمنا منها وما لم نعلم، على نعمه كلها ما علمنا منها وما لم نعلم، عدد ما حمده الحامدون وغفل عن ذكره الغافلون، وعدد ما جرى به قلمه وأحصاه كتابه وأحاط به علمه سبحانه. وحمد الله أفضل الدعاء، فقد روى الترمذي في سننه من حديث جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أفضل الذكر لا إله إلا الله، وأفضل الدعاء الحمد لله. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: فسمى الحمد لله دعاء وهو ثناء محض، لأن الحمد متضمن للحب والثناء، والحب أعلى أنواع الطلب، فالحامد طالب للمحبوب، فهو أحق أن يسمى داعيا من السائل الطالب. فنفس الحمد والثناء متضمن لأعظم الطلب، فهو دعاء حقيقة، بل أحق أن يسمى دعاء من غيره من أنواع الطلب الذي هو دونه. والحمد يملأ الله به الميزان يوم القيامة، ففي صحيح مسلم من حديث أبي مالك الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، سبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماوات والأرض. وقوله جل وعلا: الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، فيحمد الرب سبحانه نفسه الكريمة ليحمده عباده على إنزاله كتابه العزيز على رسوله الكريم محمد صلوات الله وسلامه عليه، فهو من أعظم النعم التي أنعمها الله على الناس أجمعين، إذ أخرجهم به من الظلمات إلى النور وجعله هاديا للتي هي أقوم من أمر الدنيا والآخرة، وجعله كتابا مستقيما لا اعوجاج فيه، بل هو في كمال الاستقامة، يهدي إلى الحق وإلى صراط مستقيم، وعرفهم من خلاله بصفاته الكريمة ليوقروه ويعظموه: قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وقال جل وعلا: إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط، بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. وبين لهم فيه ما يجب اعتقاده من كل ما يصلح قلوبهم من العقائد الصالحة والنيات الخالصة الصادقة، وأبان لهم فيه الحلال والحرام وأسباب دخول الجنة والنار، وفيه التحذير من كل ما يضر العباد في العاجلة ويوم المعاد، وفيه الهدى والرشاد والتوفيق والسداد. وقد أشار الله إلى مثل هذا في آيات كثيرة من كتابه، كقوله تعالى: يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا، فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
وقوله تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. قوله تعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وقوله تعالى: إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. وقوله تعالى: ولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون. وقوله تعالى: إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. وقوله تعالى: قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. وقوله تعالى: إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقوله تعالى: وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك. وقوله تعالى: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. قوله تعالى: ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. والكتاب هو اسم للقرآن، وهو مصدر كالقيام والصيام، وهو فعال بمعنى مفعول كاللباس بمعنى ملبوس. وقد اتفقوا على أن المراد من الكتاب القرآن، كتاب أنزلناه إليك كما قال تعالى: كتاب أنزلناه إليك. وقد وردت للقرآن الكريم أسماء كثيرة وصفات كثيرة في عدد من الآيات والأحاديث النبوية، وكل ما كان المسمى عظيما تعددت أسماؤه وصفاته. قال الفيروزابادي رحمه الله: اعلم أن كثرة الأسماء تدل على شرف المسمى أو كماله في أمر من الأمور. أما ترى أن كثرة أسماء الأسد دلت على كمال قوته، وكثرة أسماء القيامة دلت على كمال شدته وصعوبته، وكثرة أسماء الداهية دلت على شدة نكايتها، وكذلك كثرة أسماء الله تعالى دلت على كمال جلال عظمته، وكثرة أسماء النبي صلى الله عليه وسلم دلت على علو رتبته وسمو درجته، وكذلك كثرة أسماء القرآن دلت على شرفه وفضيلته. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله عن لفظ السيف والصارم والمهند: كل أسماء للسيف، فإنها تشترك في دلالتها على الذات، فهي من هذا الوجه كالمتواطئة، ويمتاز كل منها بدلالته على معنى خاص فتشبه المتباينة. وأسماء الله وأسماء رسوله وكتابه من هذا الباب، يعني كل اسم له معنى. وقال أيضا رحمه الله: كل اسم من أسمائه تعالى يدل على ذاته وعلى ما في الاسم من صفاته، ويدل أيضا على الصفة التي في الاسم الآخر بطريق اللزوم. وكذلك أسماء النبي صلى الله عليه وسلم مثل محمد وأحمد والماحي والحاشر والعاقب. وكذلك أسماء القرآن مثل القرآن والفرقان والهدى والشفاء والبيان والكتاب وأمثال ذلك. وأسماء القرآن تشترك في دلالتها على ذات واحدة هي القرآن الكريم نفسه، ويمتاز كل واحد منها على الآخر بدلالته على معنى خاص، فكل اسم للقرآن يدل على حصول معناه فيه. فتسميته مثلا بالكتاب كما في هذه الآية يدل على معنى الكتابة، مما جعل بعض العلماء يلمح من ذلك أهمية حفظه في السطور، مما جعل بعض العلماء يلمح من ذلك أهمية حفظه في السطور كما هي أهمية حفظه في الصدور، وهو ما اعتنى به الصحابة الكرام عليهم رضوان الله من عهد الصديق رضي الله عنه حتى الخليفة الراشد عثمان بن عفان رضي الله عنه عن الجميع. فقد جمع الناس في عهده على مصحف واحد ورسم واحد، فلله درهم ما أحسن أثرهم على كتاب الله العزيز. وهذا مصداق قول الله عز وجل وقوله الحق: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فسدد هؤلاء الأفذاذ لهذا العمل الرشيد والرأي السديد، فرضي الله عنهم وجزاهم عنا خيرا.
ولكثرة هذه الأسماء والصفات، يعني أسماء وصفات القرآن أفردها بعض العلماء بمؤلفات مستقلة، بيد أن أكثر الأسماء للقرآن ورودا هو اسم القرآن، كما في قوله تعالى: بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ، وقوله تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، وقوله تعالى: أفلا يتدبرون القرآن، وقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم، وقوله تعالى: قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ، وقوله تعالى: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون، وقوله جل وعلا: قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا، إلى غير ذلك من الآيات الكثيرة في تسمية القرآن بالقرآن. ومن أسماء القرآن الكتاب، كما في هذه الآية: الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب، وكذلك قوله تعالى: ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، وقوله تعالى: كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون، وقوله تعالى: وقوله تعالى: ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق، وقوله تعالى: نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه، وقوله تعالى: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. ومن أسماء القرآن الفرقان، كما في قوله تعالى: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده، قوله تعالى: وبينات من الهدى وفرقان، قوله تعالى: من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. ومن أسماء القرآن أيضا الذكر، كما قال تعالى: وهذا ذكر مبارك أنزلناه، وقوله تعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون، إلى غير ذلك من الأسماء الكثيرة. وقوله جل وعلا على عبده ذكر نبيه صلى الله عليه وسلم بوصفه بالعبودية في هذا المقام، وفي مقام الإسراء والعراج كذلك، كما في أول سورة سبحان الذي أسرى بعبده. فقال العلماء: لو كان للنبي صلى الله عليه وسلم اسم أشرف منه لسماه به في تلك الحالة العلية، فوصف العبودية الخاصة وصف سام ومقام عالي. ولقد أحسن القاضي عياض رحمه الله حين قال: ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن صيرت أحمد لي نبيا، اللهم صل وسلم عليه. ثم ذكر سبحانه من صفات هذا القرآن العظيم الشهادة له بالسلامة من العوج، فقال جل وعلا: ولم يجعل له عوجا، كما قال سبحانه في آية أخرى: ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. قال ابن عباس رضي الله عنهما: ولم يجعل له عوجا، قال: أنزل الكتاب عدلا قيما ولم يجعله عوجا ملتبسا. وروي عن مجاهد بن جبر في قوله: أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قال: هذا من التقديم والتأخير، يعني أنزل على عبده الكتاب قيما ولم يجعل له عوجا. لكن خالفه قتادة رحمه الله، قتادة من دعامة، فقال: ليس على التقديم والتأخير، بل معناه أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا ولكن جعله قيما. لذلك فيه قراءة تفسيرية: ولكن جعله قيما، يعني عند بعض الصحابة. ولم يكن مختلفا على ما قال الله تعالى، ولم يكن مختلفا كما قال تعالى: ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
ولعل قول قتادة أرجح، لأن العوج قريب من المتكلم، أقرب من اليدين إلى الفم كما يقال. إن سلم منه في الفصاحة والبيان أتاه من حيث اللحن والإعراب، وإن سلم من هذا وهذا فلا يسلم من الخلل في دقة المعنى والأخذ بالاحتراز. خذ مثلا قوله تعالى على لسان إبراهيم عليه السلام مخاطبا أباه وقومه، قال: أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. انظر لدقيق الاحتراز حين استثنى ربه بقوله إلا رب العالمين، لأنهم يعبدون الله ويعبدون معه الأصنام. يعني قوم إبراهيم أبوه وقومه يعبدون الله ويشركون، مثل قريش يعبدون الله ويعبدون معه غيره، فقال إلا رب العالمين، فهذا احتراس، لأنهم يعبدون الله ويعبدون معه الأصنام. فلو قال عدو لي كل ما يعبدون فإنه قد يشمل الله عز وجل، وليس هذا مراد. فمن يحترس هذا الاحتراز الدقيق؟ ولذلك المتكلم كما قلت لا يسلم من الخلل، لكن هذا الكلام الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد لا عوج فيه كما أخبر الله سبحانه وتعالى. والذين ملكوا ناصية الفصاحة والبيان لا يكاد يقول شاعرهم الفحل الذي يشار إليه بالبنان عدة أبيات حتى تنوشه سهام النقد في ما قال، بل إن المعلقات التي ارتضتها قريش الفصيحة، فصيحة العرب، لم تسلم أبياتها من النقد والتعقب، لكن كلام الله سبحانه في سوره 114 سورة لا تجد فيها عوجا. وصدق ربنا إذ يقول: أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. قال العلامة الشنقيطي رحمه الله: قوله تعالى في هذه الآية الكريمة ولم يجعل له عوجا، أي لم يجعل في القرآن عوجا، أي لا اعوجاج فيه البتة، لا من جهة الألفاظ ولا من جهة المعاني. أخباره كلها صدق وأحكامه كلها عدل، سالم من جميع العيوب في ألفاظه ومعانيه وأخباره وأحكامه، لأن قوله عوجا نكرة في سياق النفي، فهي تعم نفي جميع أنواع العوج. وقوله جل وعلا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه، قيما أي مستقيما، لينذر بأسا شديدا من لدنه أي لمن خالفه وكذبه ولم يؤمن به، ينذره بأسا شديدا عقوبة عاجلة في الدنيا وآجلة في الآخرة، كما قال تعالى: فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. وفي هذه الآية من سورة النساء، وكذلك هذه السورة فيها إيماء بالتهديد للمشركين بما سيلقونه من العذاب في الدنيا من القتل والأسر بأيدي المسلمين، لأنه كما قدمنا كثيرا أن الله توعد الكافرين من كفار قريش بالعذاب على أيدي المؤمنين، لما اقتضت حكمته سبحانه أن يجعل عذاب الكافرين من نزول التوراة وحتى قيام الساعة على أيدي المؤمنين، كما قال تعالى: قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين. قوله تعالى: قل هل تربصون بنا، وقوله تعالى: قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون. وكذلك هي الراجح من المقصود بالعذاب الأدنى في قوله تعالى: ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. وقوله جل وعلا من لدنه أي من عنده سبحانه، كما قال تعالى: وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد، يعني عذاب الله، ولا يوثق وثاقه أحد. وقوله جل وعلا: ويبشر المؤمنين أي بما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم من الهدى
فهم يؤمنون بأن هذا القرآن من عند الله يهدي إلى الحق وإلى صراط مستقيم، كما قال جل وعلا: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وقوله جل وعلا أن لهم أجرا حسنا، وصف الله الأجر والثواب الذي سيعطيه المؤمنين في الجنة بأنه حسن. وما ظنك بما وصفه الرب الكريم بأنه حسن؟ إنه كما قال الرب سبحانه في الحديث القدسي، حيث يقول جل في علاه: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. اقرأوا إن شئتم فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. الحديث متفق عليه. نسأل الله الكريم من فضله وأن يتوفانا على الإيمان ويختم لنا بالصالحات. وقوله جل وعلا: ماكثين فيه أبدا، أي في ثوابهم عند الله وهو الجنة، خالدين فيها دائما أبدا، دائما لا زوال له ولا انقضاء، ولا يبغون عنه الحول، كما قال تعالى في آخر هذه السورة الكريمة: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. وقوله جل وعلا: وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا، الذين قالوا اتخذ الله ولدا هم اليهود حين قالوا عزير ابن الله، والنصارى حين قالوا المسيح ابن الله، وكذلك المشركون حين قالوا الملائكة بنات الله. قال ابن إسحاق: وهم مشرك العرب، ما لهم به من علم، أي بهذا القول الذي افتروه واتفكوه، ليس لهم به علم، وكذلك ليس لآبائهم به علم من أسلافهم وأجدادهم. كبرت كلمة، أي كبرت أي عظمت كلمة، الجمهور على النصب كلمة، وقرئت كبرت كلمة، قرأ ابن مسعود والحسن. والمعنى على قراءة الجمهور أظهر، فإنها تبشيع لمقالتهم واستعظام لإفكهم، أي كبرت تلك الكلمة كلمة. ومن رفع يقول كبرت كلمة هي التي كبرت، يعني مثل قولك عظم قولك. وقوله جل وعلا: كبرت كلمة تخرج من أفواههم، يعني ليس لها مستند سوى قولهم، ولا دليل لهم عليها إلا كذبهم وافتراءهم، ولهذا قال: إن يقولون إلا كذبا. وقوله جل وعلا: تخرج من أفواههم، أي قول بالفم لا صحة له ولا دليل عليه. وفائدة هذا الوصف من أفواههم استعظام على اجترائهم على ربهم سبحانه، على التفوه بهذا الكلام الباطل الكذب. إن يقولون، أي ما يقولون إلا كذبا، يعني إلا كذبا وافتراء على الله. ونقف على قول الله عز وجل: فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا، والله أعلم. صلى الله وسلم على نبينا محمد.